صباح الخير أصدقائي فصل العصافير. أول ما نبدأ به يومنا ماذا؟ أحسنتم، نبدأ يومنا ببسم الله الرحمن الرحيم. ولماذا أبدأ يومي ببسم الله الرحمن الرحيم؟ من يخبرني؟ أحسنتم، لكي يعطيني الله الأجر والبركة والحسنات ويذهبني إلى الجنة بعد عمر طويل وعمل صالح. بالأمس يا أصدقائي كان يوم السبت. من يخبرني ما هو اليوم الذي يأتي بعد يوم السبت؟ أحسنتم، الأحد. وما هو اليوم الذي يلي يوم الأحد؟ أحسنتم، الاثنين. ما رأيكم يا أصدقائي أن نردد سويا أنشودة أيام الأسبوع؟ هيا بنا. الأحد اليوم الأول، اثنين اليوم الثاني، الثلث اليوم الثالث، الأربع اليوم الرابع، خميس اليوم الخامس، والجمعة والسبت كل الناس مجتمعة. أحسنتم يا صغاري. بعد ترديدنا للأنشودة تعرفنا أن للأسبوع 7 أيام. 7 أيام. حسنا يا أصدقائي، من يعرف ما هو تاريخنا لليوم؟ بالأمس كان 11، زدناه واحدا كم يصبح؟ أحسنتم، 12 من شهر شعبان من عام 1441 للهجرة. عندما أخبركم يا أصدقائي أننا في شهر شعبان، ما هو رقمه من بين شهور السنة؟ أحسنتم، رقمه 8. من يستطيع أن يعدد لي شهور السنة؟ هيا يا أصدقائي، هيا فلنعدد سويا. محرم، صفر، ربيع أول، ربيع ثاني، جماد أول، جماد ثاني، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة وذو الحجة. أحسنتم يا صغاري. إذا من يخبرني كم شهرا لدي بالسنة؟ أحسنتم، 12 شهرا في السنة. عندما أخبركم أيضا يا أصدقائي أننا في سنة 1441 للهجرة، هجرة من؟ إذا هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم، والرسول هاجر من مكة إلى المدينة بعد أن اشتد أذى الكفار على الرسول صلى الله عليه وسلم في مكة، فأمر الله أن يهاجر من مكة إلى المدينة. عندما وصل إلى حدود المدينة رأوه أهل المدينة آتيا من بعيد، فقاموا بإنشاد أنشودة جميلة للرسول صلى الله عليه وسلم. من يستطيع أن يرددها معي؟ هيا أصدقائي، هيا فلنرددها سويا، وهي أنشودة طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. أحسنتم يا صغاري.
تعلمنا أيضا يا صغاري في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم أن للرسول صلى الله عليه وسلم 4 من الأصدقاء. من يخبرني ما هي أسماؤهم؟ أحسنتم، أبو بكر الصديق، علي بن طالب، عمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان. أحسنتم يا صغاري. والآن يا أصدقائي فلنستمع لأسماء الله الحسنى. أخبرتكم قبل ذلك أن لله 99 اسم. من حفظ منكم جزءا كبيرا منها؟ هل تريدون أن أساعدكم؟ حسنا، إذن الله، الرحمن، الرحيم، القوي، العظيم. هيا من يكمل؟ أحسنتم، السميع، البصير، الجبار. حسناً، من يستطيع منكم أن يذكر لي 30 اسم من أسماء الله الحسنى؟ هيا أصدقائي، ما رأيكم أن نستمع لها ونتذكر ونعدد 30 اسم من أسماء الله؟ يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت. الله فيكم يا أصدقائي. أيضا هناك أدعية عديدة كنا نقوم بترديدها بداخل الصف. هيا فلنقم بمراجعتها. من ضمن هذه الأدعية دعاء الصباح. عندما أستيقظ في الصباح وأرى الشمس مشرقة أدعو وأقول ماذا؟ أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أحسنتم، بارك الله فيكم. وأيضا لدي دعاء للركوب. من يستطيع أن يخبرني به؟ عندما أريد أن أركب السيارة لكي أتوجه إلى مدرستي أو أريد أن أذهب إلى أي مكان آخر فأنا أدعو دعاء الركوب، وهو بسم الله الحمد لله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. أيضا أخبرتكم يا أصدقائي أن في قراءة القرآن الكريم أجر عظيم، فكل حرف به 10 حسنات. هيا فلنستمع إلى آية الكرسي ولنردد سويا. هيا أصدقائي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه سنة
يشفع عنده إلا بإذنه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم. الله فيكم يا أصدقائي، وشكرا لكم على ترديدكم لآية الكرسي. والآن فلنبدأ بحرفنا الجميل لهذا اليوم، فلنقرأ القصة سويا ولنتعرف على أكثر حرف تكرر في داخل القصة. هل أنتم مستعدون يا أصدقائي؟ هيا بنا.